This was political. Teenager Cyber attacks. hijacked the computers of several US intelligence and Started a security collective called Crackers with Attitude. مراهق عمره 15 سنة قدر يخترق أقوى جهاز أمني بالعالم، وهو وكالات المخابرات الأمريكية CIA. وما اكتفى بهالشي، بل اتصل برئيس وكالة المخابرات وطلب منه مبلغ 5 تريليون دولار. هذا المراهق أتعب FBI والمخابرات والشرطة، حتى عندما انمسك ما كان خطأ منه. في إنجلترا في مدينة ويست ميلاندز كان أكو طفل بسيط عمره 15 سنة، كان يحب الألعاب الإلكترونية لدرجة كبيرة، حيث كان يلعب أي لعبة يحب أن يكون مميز بيها، فيدخل بهذه اللعبة مجموعة من الباسوردات حتى ما يموت بيها، أو يقدر يشوف من وراء الجدار. وكان ملقب نفسه ديفويد، واللي معناها الافتراضي. ووالده كان يعمل بالحكومة، وكانت فترات دوامه طويلة لدرجة ما يقدر يشوف ابنه إلا بشكل نادر. فكانت حياة ابنه ما بين المدرسة، كرة القدم، ويجلس لفترات ما تقل عن 5 ساعات على الكمبيوتر. اكتشفت الأم بأن ابنها يغش بأحد ألعاب الفيديوهات، فكانت خايفة أن يتوسع هذا الموضوع، فمنعته من الإنترنت، وفصلت الإنترنت لمدة أسبوع. لكن هذا الطفل فضولي، فقدر ب10 دقائق يتعلم شلون يهكر واي فاي الجيران ويستخدم الإنترنت الجهاز الكمبيوتر. وهنا المراهق اكتشف بأن عنده مهارة عالية بأجهزة الكمبيوتر والاختراقات، فقدر يتعلم شلون يبرمج أجهزة الكمبيوتر ويخترقها بنفس الوقت. وهنا بدأ يتعلم الخطوات الأولى للهكر في عام 2008. بهذه السنة كان أكو مجموعة من الهكرات أعلنت عن نشاطها، فكان دخوله لهذا العالم جدا سهل، فكان مهووس بموضوع الأنونيمس ومتخذهم قدوة إله، وكان يحاول يقلدهم بكثير من الأشياء. الأنونيمس كانوا ب2008 لهم قدرة أن يلعبون كل العالم والتحكم بكل الشركات وهم جالسين في غرفهم. ديفويد كان حريص أن يتعلم كل التفاصيل للهكر، ويبدي يخترق مواقع الويب العشوائية حتى يختبر قدراته، وبعد التدريب يقدر بالمستقبل أن ينضم لمجموعة الأنونيمس. Anonymous is one of the biggest online vigilante groups. Members hack into companies and governments. Now a worldwide and widely recognized hacking group. Hackers with the group Anonymous. Citizens of the world, we have seen the erosion of due process. A cyber war. Anonymous. Anonymous has struck again. وبعد اختراق بعض المواقع البسيطة اللي ما إلها جدار حماية، وبدأ يحضر فيديوهات ويتعلم باستمرار إلى أن أصبح شخص متمكن بعالم الهكر. وهذا الموضوع ما طول عنده أكثر من سنة. بدأ يبحث عن أي طريقة ينتمي بها لمجموعة الأنونيمس، لأن مهووس بيها ويحلم أن يكون عضو بيها، لكن هذه المجموعة ممكن أن توافق على مثل هذا الشخص وتعمل معاه مقابلة. في ذاك الوقت كان صعب، لأنهم كانوا عاملين مشاكل والكل يبحث عنهم، وكان صعب عليهم أن يثقون بأي شخص جديد، ولأن المجموعة كبرت كان صعب أن يختبرون أي شخص يدخل لها بسبب كثرة الأعضاء اللي يرغبون بالانضمام. فقرر ديفويد أن يدخل مجموعة فرعية من الهكرات، وكانت تقريبا مشابهة لمجموعة الأنونيمس. وهدف هذه المجموعة أن تهكر بعض الأعمال اللي إلها أهداف سياسية، والوصول إلها عن طريق شبكة الروبوتات، وهي مجموعة أجهزة كمبيوتر يتم اختراقها سواء عن طريق فيروس، ويكونوا عاملين لينك بأحد المواقع، أو طريق تنزيل لعبة، أو أي سبب كان. وهذه أجهزة الكمبيوتر المخترقة تسمى بشبكة روبوتات، وهذه كانت فكرتهم. فبدأ ديفويد يتأقلم وياهم ويتعمق بالعمل ويتدرب، واكتشف إنه الأشخاص اللي يعمل وياهم هم أشخاص محترفين، وبدأ يتعلم منهم أكثر وأكثر. فكان ديفويد صاحب قدرة على التعلم بشكل سريع،
وكان حاب أن يعرف أكثر عن شبكة الروبوتات، فقرر يدخل على أحد الأجهزة اللي تحت سيطرة المجموعة اللي يعمل وياها، اللي هو أصلا مخترق. ولما دخل على هذا جهاز الكمبيوتر المخترق اكتشف بأن هذا الجهاز المخترق يرجع لكلية الطب الكندية اللي هي جامعة ويندسور الكندية، ولكن اكتشف بأن هو يقدر يوصل لكل الموارد المالية للجامعة، وكان هذا الجهاز الشخص مسؤول بهذه الجامعة. فقرر ديفويد أن يدخل على سجلات الطلاب الموجودة بالجامعة واطلع على الأقساط الجامعية، فوجد أكثر من 300 طالب مدافعين أقساطهم، وكل شخص عليه مبالغ عالية، فكان مجموع هاي المبالغ 9,4 مليون، فهو مبلغ جدا كبير. فوجد أسفل الصفحة هنالك خيار حذف لكل مديونات الجامعة، فقام بحذف كل مديونات الطلاب، فكان هذا أول اختراق له. في عام 2014 كان في قانون اسمه البوهيمية في الدنمارك، فقرر ديفويد ومجموعة أن يتحركوا للدفاع عن حقوق الحيوان، فقاموا بإزالة الموقع الرسمي لحكومة الدنمارك لإساءته في معاملة الحيوانات. وبعدها بدأوا بتشويه سمعة الحكومة الدنماركية، وكتبوا على الصفحة الرسمية: هل تعلم أن حكومتك تسمح بالبوهيمية؟ وبدأوا بإغلاق أي موقع يتاجر بالحيوانات. ليش؟ لأنها تتعرض للتعنيف، وهذه المعلومات انتشرت في كل العالم، والعالم أدان هذا الموضوع وأخذوا فكرة عن الدنمارك بأنها دولة سيئة جدا. بعدها خرجت الدنمارك بقانون رسمي وحظر البوهيمية في كل الدنمارك، فكانوا بالوقت اللي يجتمعون به يشوفوا الأشياء اللي ما تعجبهم فيقومون بالاختراق، وفعليا أغلب تهكيراتهم كانت الأشياء أخلاقية. اختراقهم للCIA كان منطقي جدا، واستمر ديفويد بالعمل على نفسه حتى أصبح من أقوى الهكرات في كل العالم، وبدأ يعمل بعالم العملات الرقمية، وقدر أن يجمع كمية كبيرة من العملات الرقمية، واستطاع أن يجمع أكثر من 1000 عملة بيتكوين. ديفويد بحياته ما استخدم شبكة الواي فاي الخاصة ببيتهم، كل استخدامه كان للأقمار الصناعية، وكان عنده صحن يأخذ الانترنت من الأقمار الصناعية، وكان جهاز الكمبيوتر الشخصي مشفر، يعني كل ما كان يدخل على كمبيوتر الشخصي كان لازم ينتظر ما بين نص ساعة إلى 45 دقيقة حتى يدخل على الجهاز. في عام 2013 طلع قانون بالولايات المتحدة الأمريكية ينص على أن وكالة المخابرات الفيدرالية أو حكومة الولايات المتحدة الأمريكية عندها قدرة أنها تتجسس على أي شخص موجود على أرض أمريكا. هذا القرار ما عجب الشعب، كذلك ديفويد، فقرر مع مجموعته أن يعلم الولايات المتحدة الأمريكية درس، فبدأ البحث والحصول على معلومات استخباراتية عالية المستوى، وفعليا بدأ بالبحث ويدور ويجمع معلومات ويخزن معلوماتهم الخاصة حتى يقدر يستخدمها ضدهم، وبدأ يتعاون مع مجاميع هكر، كان من ضمنهم مجموعة اسمها كراكر، كانت من أقوى المجموعات بتلك الفترة، وكان مؤسسها طفل عمره 15 سنة، وهذا الطفل اسمه كراكر، على اسمه كانت المجموعة، وكان عايش في إنجلترا، والاثنين وافقوا على أن يعملون سوا، وكانوا يكرهون الفساد اللي دا يصير بالعالم، خصوصا في وقتها كانت أمريكا تتدخل في الشرق الأوسط بشكل كبير، فكان كراكر يركز بشكل خاص على القضية الفلسطينية، وسبب تدخل أمريكا فكانوا يردون إلى قانون الولايات المتحدة درس. فأول شخص تم اختراق حسابه جيمس كلابر، فكان من أهم أعضاء الاستخبارات الأمريكية. كان كلابر واقع بخطأ أنه وضع رقمه الخاص وعنوانه على الإنترنت،
وهذا الأمر سهل على كراكة أن يخترق البريد الإلكتروني. فبمجرد ما تعرف الإيميل وتنسى الباسورد يتم إرسال رقم على الإيميل ومكون من 4 أرقام، فإذا دخل هذا الرقم بشكل صحيح تقدر تغير الباسورد للإيميل. فكان سابقا عندك محاولات لا محدودة، ممكن أن توصل لأكثر من 10,000 محاولة تقدر تطلع الرقم منها. فبعد أن عرف كراكة مكان بيت جيمس قام بتحويل رقم كلابر إلى حركة فلسطينية داخل فلسطين. فأي مكالمة كانت تصير على موبايل كلابر كانت توصل للحركة الموجودة في فلسطين، وهو سوى هذا الشيء لأن كان يكره أمريكا الظلم اللي تعمله في الشرق الأوسط وخاصة دعمها لإسرائيل. وهذا كان في 2013. هنا ديفونت لما شاف كراكة قام بهاي الحركة أعجب بشكل كبير به، وكتب له تغريدة على تويتر عن مدى إعجابه واحترامه بكراكة، وهنا بدأت العلاقة تكون أقوى بينهم. فقرر ديفونت أن يدخل فريق كراكة حتى يستهدفون عدد كبير من الرتب العليا والمسؤولين الموجودين بالاستخبارات الأمريكية. فكان أول شخص في قائمتهم جون إبرينيان رئيس وكالة المخابرات الأمريكية، حيث تم اختراقه من خلال معلوماته الموجودة على الإنترنت. بدأ كراكة البحث عن برينيان ورقمه، وقدر أن يحصل رقمه. وأول ما حصلوا الرقم بدأوا بالاتصال عليه وبدأوا بالشتم، لكن كان بنفس الوقت يطلبون منه مع أعضاء CIA أن يوقفوا ارتكاب الجرائم. فكان برينيان مصدوم كيف تم الحصول على رقمه الخاص وشنو نوايا هذا المتصل. بعد هذه المكالمة برينيان راح لمكان منعزل واختفى عن الأنظار، بحيث هذا الموضوع أصبح موضوع دولي وإرهاب. فما كان يعرف برينيان أنه اختراق كراكة للبريد الإلكتروني لحسابه الخاص قدر أن يحصل على وثائق حساسة وفي قمة السرية. أخذ كراكة وديفونت هاي المعلومات ونشروها على مواقع ويك ليكس، ومن ضمن 47 صفحة اللي سربت كان نموذج حساس لجون برينيان، كان يكشف عن تاريخ جون الإجرامي وأيضا في مجال المخدرات. فنزلوا توصيات بعهد بوش بأن دمر الشرق الأوسط وتسريبات من داخل الكونغرس. فديفونت أصبح مقلق للشارع الأمريكي، فكان من الصعب على الجهات الأمنية الوصول إلى أو لكراكة. فأصبحت الناس تستهزئ بجون برينيان ويسخرون منه كيف شخص بهذا المنصب يتهكر حسابه. فقدروا من الوصول إلى حسابات أخرى، والأكثر من 20,000 حساب لعميل مكتب التحقيقات الفيدرالي وأكثر من 9,000 شخص من وزارة العدل. فكان من السهل عليهم تحميل هاي المعلومات وينزلوها وينشروها. فكان من الصعب على الحكومة الأمريكية أن توصل لهم. حتى الشعب الأمريكي تحرك ضد الدولة. كيف تحمي بيانات الشعب إذا ما عندهم القدرة أن يحمون أنفسهم؟ بعد هذه الأحداث ديفونت وكراكة كانوا يعرفون أن أفعالهم هذه الخطيرة عملت ضجة كبيرة بالعالم. فكان كراكة يقرر أن يسافر إلى روسيا خوفا من الولايات المتحدة. ديفونت كان يلعب مع صديقه على الأكس بوكس وكان مخمور. هنا الخطأ اللي وقعوا به. فأخبر ديفونت صاحبه بأنهم هم من اخترقوا حساب مدير الاستخبارات الأمريكية. فكانت هذه غلطة العمر. We're drunk one night and we're on like Xbox Live or whatever, and like I slip up for the first time ever, being fucking arrogant. It comes on the news, CIA director hacked, blah, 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 all this stuff. And I'm like, yeah, that was us, blah, blah. I was like drunk talking and just totally like gave myself away. وبعد مراقبة البيت ديفونت كان يشاهد دائما ديفونت سيارة توقف قرب البيت مالتهم، بس ما كان يتوقع أنه هو مراقب، لأن هذا الشخص اللي ديفونت تكلم وياه هو كان مخمور، وأخبر بأنهم قاموا بكل هذه الأفعال
قام وأخبر ال FBI. بعد ما كانت هاي السيارة السوداء توقف قريب من بيتهم، ما كان ديفونتي يتوقع أنه هو مراقب ولا أنه كمبيوتر أو حسابه مراقب. وبأحد الأيام أول ما فتح الكمبيوتر وجد ال FBI تكسر الباب وتدخل عليه. بهذه اللحظة كان عليه أن يفصل التيار الكهربائي من الكمبيوتر، لأن من الصعب أن ينفتح الجهاز لأنه مشفرة بقوة، لكن من الخوف اللي يتملكه وكون هو طفل فقد الوعي. مباشرة ال FBI وضعوا الهارد ديسك في الكمبيوتر وسحبوا كل المعلومات، وبنفس الوقت كان مداهم البيت كراكر موجود في لندن، ولأن أعمارهم صغيرة تم الحكم عليهم فقط ب5 سنوات، وهذا يعتبر حكم مخفف لأنهم كانوا تحت السن القانوني. تحليل هذه الشخصية: هو شخص بالأول كان يعمل من نفسه، بعدها بدأ ياخذ توجيهاته من شخص ثاني. جسر الأنف مسطح فهو يدافع عن انتمائه، ومن الحاجب هو يهتم بالتصميم ويهتم بالتفاصيل، وهذا واضح من نزول شكل الأنف. الشفة العليا عنده نحيفة فهو الشيء اللي يقوله ينفذه، أما الشفة السفلى فهي تدل على أنه ما يقدر مشاعر الآخرين إذا سبب لهم أذى. أما من خلال إطار الأذن الخارجي فهو شخص يفكر خارج الصندوق. الذقن من أسفل عريض فهو شخص مجادل ومشاكس وعنيد ولا يتراجع عن رأيه، وبما أن الذقن متقدم للأمام فهو صبور. لديه حب الظهور والشهرة، وهذا واضح من خلال تراجع الأذن، ويحب أيضا أن يلفت الأنظار. المسافة بين العينين صغيرة فهو يركز على المشاكل، وعنده تركيز عالي في منطقة ما بين العينين، فعنده طاقة وحيوية بالعمل. أما العين من الناحية العملية فهو الشخص يهتم بمصلحته، ومن الناحية العائلية يختلف شكلها، بما أنه طفل فنقول أنه عنده تطلعات للمستقبل.